هنركب الجنب ده والجنب التاني، نحط الرف، وبقى عندي احلى رف من الخشب بحوامل اسمنت. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. يلا بينا نبدأ مع بعضينا. هنبدأ أول حاجة نعمل قالب للحامل الأسمنت اللي هيشيل الرف باستخدام الكرتون النصبيان. هنحتاج قطعة بطول 17 سم ومتقسمة 14 سم و14 سم، بس مش هنفصلهم دلوقتي. كمان هحتاج شرايح طويلة بعرض 6 سم. وهنبدأ أول حاجة نغطي الجزء ده بالاستيكر الشفاف عشان الكرتون ما يبص من مية الأسمنت. ستيكر شفاف أو ملون مش هتفرق طبعا. تمام كده غلفناها، وبعدين نقصها جزئين زي ما قلنا. ناخد أول قطعة ونرسم عليها الشكل ده. وقف الفيديو لو عايز المقاسات بالظبط، ونحط القطعتين على بعض ونبدأ بقى نفرغ الشكل اللي رسمناه. تمام كده حرفين يو شبه بعض، وهنوصلهم ببعض باستعمال الشرايط اللي قصيناها. بس قبل ما نستعمل الشرايط ونركبهم في مكانهم لازم برضو نغطيهم بالاستيكر. دي كده كل المقاسات اللي هنحتاجها لفورمة حامل الرف الأسمنت. هنبدأ بقى نركب القطعة دي من الأصغر للأكبر في حرف اليو، وبعدين نلزق الحرف التاني فوقيه باستعمال مسدس الشمع طبعا، ونراعي ان الاستيكر يكون من جوه، اوعى بقى تغلط. تمام كده خلصنا الفورمة وبنلزق آخر جزء عندنا. ممكن نركب قطعة صغيرة في النص كده عشان تدي تدعيم للشكل كله، يفضل طبعا. وعشان نضمن ان الشمع ما يفكش ممكن نلف سلوتيب على الفورمة، الاسمنت والمية ما يتضمنوش. كده تمام وبقى سهل نعبيها اسمنت. وعشان الاسمنت يمسك كويس هنحتاج رشاقة سلك ونقص منها شكل قريب من شكل الحامل، حتتين، عشان نبقى نزرعهم جوه الاسمنت فيدوله ثبات وقوة وما يتكسرش مننا. بالنسبة بقى لتعليق الحامل ده في طريقتين، يا اما الحوامل المخصوصة للرفوف الطايرة دي، هسيب لكم رابط الشراء بتاعها في وصف الفيديو، ودي بتركب بمسمارين في الحيطة وهنبقى نعمل لها مكان في الاسمنت هنا. الطريقة التانية هي اننا نستعمل زاوية حديد بس كبيرة شوية، وبرضه نعمل لها مكان في الاسمنت تدخل فيه، بس الحامل افضل طبعا واقوى. عايزين بقى نظبط مكان الحامل عشان يعمل لنفسه مكان في الاسمنت، فبقطعة كرتون نظبط بقى كده مكان الحامل الحديد ونلزقه في الكرتونة بعد ما نكون حددنا مكانه فين بالظبط. تمام كده هنقدر نركبه في المكان ده. بنفس الطريقة والعدد هنعمل فورمة تانية مع سلك داخلي مع حامل حديد، هنكرر كل اللي عملناه مرة تانية. نبدأ بقى مرحلة الأسمنت. شوية أسمنت ورملة ومية والموضوع محتاج كلام. نجري الجزء ده على قد ما نقدر. نبدأ بقى نعبي الفورمة بتاعتنا. أهم حاجة الهز ده عشان يطلع أي هوا. تمام كده عبينا الفورمة. نغرز بقى السلك كويس، وبعدين ندهن الحامل الحديد أي زيت ونغرزه برضو مكانه في الأسمنت. خبط خبط عشان الهوا، وبعد كده نبقى نعبي الفورمة التانية بنفس الطريقة. عبال بقى ما ينشف الأسمنت من بواقي الخشب هنقص أي قطعة عندنا، يعني مثلا عرض 15 سم وطول 70 سم، تقدر تظبط المقاس اللي يناسبك. شوية صنفرة ووش ورنيش أي نوع، يعني ظبط الكلام بقى مش هوصيك. كده الأسمنت اللي في الفورمة نشف، نقشر بقى الورق من عليه. وبعدين نطلع الحامل. واو شكلها تحفة وخفيفة. نديها سنة صنفرة ناعمة ونعلقها في المكان اللي نحبه. خلاص كده، ايه رأيكم؟ طب والله حلوة. هسيبكم بقى مع لقطات وفيديو للرف، شكله انتيكا شوية، لا بصراحة شويتين. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.